السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، أسعد الله أيامكم وأوقاتكم. عجبني الحال من شفت الاستقبال الرائع ديال اتحاد العاصمة في مدينة الرباط. هذا شيء غير بعيد عن المغاربة بالكرم ديالهم، يعني ماشي حكم كأنني مغربي، ولكن دائما أقول لكم هذه القناة المتواضعة بأن أي بلاد طوب وحجر، المغاربة فيهم الرجال وفيهم الناس الكرام وفيهم وفيهم وفيهم، الجزائريين كذلك فيهم الرجال وناس الكرام وفيهم الناس ديال الأصول والناس وفيهم وفيهم. دخلت واحد الفئة بيناتنا مشارقة وهذا، ودخلوا بيناتنا وكيبغيو ديما يشوفونا مدابزين. ما باغيناش نكونوا واحد القوة، ما باغيناش نكونوا واحد القوة إفريقية أو قوة، يعني يكفي دين واحد، يكفي نحن مسلمين، يكفي ديانة واحدة، يكفي بأننا عارفين بأن هذه الدنيا فانية ونحن عباد الله في امتحان، يكفي هادشي هذا. يعني هاد الخطرة غادي ماشي أنا اللي نقول لكم خاوة خاوة، غادي نخليو بعد هاد السيد هذا الأخ هذا جزائري نسولوه يعني كيفاش كان الاستقبال ديال المغاربة وكيفاش، ونبداو ضربه بضربه. نخليو هاد السيد هذا الجزائري يعطينا يعني الراي ديالو، من بعد ندوزو للعابه تا هما نسمعوا التصريحات ديالهم، من بعد نشوفوا الجمهور واش تا هو كان الجمهور ديال الجيش الملكي حتى وخسر يعني من 2005 هما ما طلعوش لهاد المرتبة، هما جاتهم هاد الفرصة هادي 2023 باش يطلعوا من 2005، وجات الخسارة على اتحاد العاصمة، ورغم ذلك خرجوا العيبيه والجمهور كيصفق ليهم بواحد، والعيبيه بداو كيحطوا يديهم هكا زعما راكم فوق راسنا راكم فوق راسنا. يعني هذا الشيء اللي هو يعني ايجابي هو اللي يستاهل ال partage ويستاهل المشاركة. نخليكم ما نطولش عليكم، غادي نمشيو مع الفيديو ضربه ضربه، وديما خاوه خاوه، وماشي انا اللي كنقولها، انا غادي ندوزكم ناس كاملين غيقولوها، حنا خاوه في الاسلام والخوت. هادشي اللي بغيت نقول لكم. كاينه واحد الفئة يعني كتسترزق عن طريقه ذكر بعض المغالطات ما بين الجزائر والمغرب، وكيستغلوا الفرصة، وهذا ربي يهديهم ربي يهديهم. اي واحد كيجري في الخير يشوف الخير، اي واحد كيجري في الفتنة وفي العداوة فما يكونش مرتاح نفسيا، وهذا ما يكونش مرتاح. يعني انا من الناس الخوت اللي كنقول لكم خوتي الجزائريين، صحابي الجزائريين، انا مغربي كنفتخر بمغربيتي، وكلشي كيعرفني الحومه هنايا، كلشي كيعرفني مغربي. يعني ناس ما شاء الله. ما نطولش عليكم، نبداو مع اول واحد من الجمهور ديال اتحاد العاصمة ويقول لنا كيفاش كان الاستقبال ديال الشعب المغربي في الرباط. المغاربة يستقبلوني هذا الاستقبال وراهم خوتنا وكل الناس. عندي بزاف صحابي راهم يعيطوا لي يقولوا لي اروح لعندي، واحد يقول لي اروح لعندي، القدر والله قدر ça fait plaisir. عندنا خوتنا هكا وعندنا الخوت كيما هادو من احسن جيراننا كيما نقولوا، وكاين واحد العلاقات هكا، كاين واحد الفئة تحب تخسر هذه الاخوة اللي بيناتنا. نقولوا لهم حنا بيناتنا خاوه وما كاش اللي زعما يحوس يدير لنا دوك المشاكل اللي صارين هذوك تاع السياسة. حنا خاطين، حنا شعب واحد وشعب خاوه خاوه دائما هديه، ودائما نقولوها. الله فيك اخويا، حتى حنا دائما كنقولوها ودائما كنقولها وكنقولها قدام وليداتي، قدام العائلة، قدام كلشي، قدام اصدقاء، قدام حومتي اللي عارفيني كنجي عايش في الجزائر كنمشي ونجي، دائما كنقول لهم هذوك الناس راهم خاوتنا وخوتنا. دابا قلنا شنو هي التوقعات ديالك قبل المباراة، شنو كتوقع؟ يعني ان شاء الله نربحوا حنايا على كل حال، وإلا ربحتوا انتم اخويا والله غنفرح لكم كيما ربحت انايا. انا نتمنى نربحوا حنا على الشقوه هذه وكل شيء، وان شاء الله الا ربحتوا انتم والله نفرح لكم من قلبي، وكل ربحنا حنايا وعادي. واش جاب المغرب الجزائر فريق واحد راح يشرف البطولة الافريقية. تحية كاع خاوتنا المغاربة، وهذه التحية لكم من عند خوكم الجزائري، اشكركم جزيل الشكر. شكرا لك الاخ الكريم، شكرا لك من هذا المنبر هذا ديال القناة ديالي، ومرحبا بك في داري، مرحبا بك في اي وقت في المغرب، مرحبا خويا. وباش نقول لك بلي حتى حنا خاوه خاوه. كي قبل يعني المباراة قلتي كي باغي تربح، كي ربحنا ولا ما ربحناش، حتى حنا كي ربحنا ولا ربحتو نتوما ولا حنا، راه نبقاو خاوه كما قلتي. وكنجاوبك انا وكنقول لك خاوه، وغادي نوريك نبين لك بان صحيح راه كي ربحت المغرب يعني راني مغربي عادي، كي ربحت الجزائر راه الجزائر. ونوريك يعني ça fait plaisir يعني نشارك معك واحد التصويره مع اللاعبين اتحاد العاصمة وخونا محيوز، تحية ليه ومبروك عليكم الفوز. وانت شوف صديقي، دابا نجيبو واحد من الجمهور الجيش الملكي ونقولوا له التوقعات ديالك انت من المقابلة، ونشوفوا شنو غادي يكون. واش يعني كاين واحد الحيادية يعني ما باغيش اتحاد العاصمة ولا؟ المهم نخليو له هو الكلمة. المباراة حنا ما بغينا حتى شي حاجة من غير ال qualification. انا دابا الجمهور الجيش الملكي متعطش الالقاب، راه من 2006 مدينا، من 2005 مدينا هذا اللقب ديال الكاف، وهذا العام راه عازمين باش يكون هذا اللقب من نصيبنا، ونتمنوا اللعابه يكونوا رجال في هذا الماتش اللي يجيبوا لنا ال qualification، ونتمنى تدوز المباراة في اجواء رياضية جميلة. وداك الساعة اللي ربح راه اللي لعب مزيان راه غادي. جاتنا الفكرة اول حاجة لان حنا خوت، كيجمعنا دين واحد، كتجمعنا لغة واحدة، وزيادا على ذلك على الاستقبال اللي داروا الجماهير ديالنا في العاصمة الجزائر، اضطرينا باش نردوا الجميل بالمثل. وحنا كجمعية جمهور العاصمة ارتئينا كما قلت لك نديروا هذا الاستقبال هذا باش نردوا لهم الجميل. واخا كاينه خلافات سياسية بين الشعب بين البلدين، mais راه الشعب راه كيبقى شعب واحد، راه كما قلت لك جمعنا لغة وحده وجمعنا دين واحد اللي هو الاسلام. راه في هذه الجملة ديال الدين الاسلام راه خاصنا نتجاوزوا جميع الخلافات اللي كاينه بيناتنا، ومرحبا بهم مرة اخرى. وهذه راه بلادهم الثاني، راه يديروا راسهم بحال راه في بلاد. خويا شكرا لك على كلام طيب. والان غادي نشارك معكم بعض اللحظات مع بداية المقابلة. شوف واحد اللقطة الصراحة الله تبين كمية المحبة والاخوة ما بين الشعبين، يعني الجمهور نتاع الجيش الملكي المغربي كيفرق الماء على الجمهور ديال الاتحاد العاصمة. يعني نخليكم تشوفوا هذه اللحظات. بك وهلا اخويا، ربي يحفظك وتعيشوا من الورد هنايا خاوتنا. C'est bon خو، c'est bon. قليعه ديروا الحنة قليعه ديالنا، ديروا الحنة، ديروا الحنة. مشاهد رائعة، باقة الورود من مشجعين الجيش الملكي. كانت شوية راح تولي نسوبيه تما كاينه في المباراة. السيدة اللي جايبه باقه الورود راهم بغاو يجوجوها اصحاب اتحاد العاصمة. شكرا لكم على هذه اللوحات الرائعة. والان غادي نشوفوا لحظة فوز اتحاد العاصمة ونشوفوا رده الفعل الجمهور في هذا المقطع هذا، وخليكم معنا تشوفوا. لا هذا البومبا صافي. ألف مبروك، ألف مبروك لاتحاد العاصمة، وحظ موفق للجيش الملكي مرة مقبلة إن شاء الله. دابا اللقطة اللي عجبتني في التيك توك غادي نشاركها معكم، هي واحد رجل الأمن مغربي لحظة تسجيل الهدف ديال اتحاد العاصمة فرحان فرحان، يعني راه سبحان الله. انا راني قبيلة قلت لكم يعني واخا مغربي راه اتحاد العاصمة ولا محيوز، راكم شفتوا الصورة اللي شاركت معاكم، وهذا راني تلعب اتحاد العاصمة نشجعها وهذا ونبغيها. كاين جزائريين عندهم حب لفريق الرجاء وفريق الوداد، هذا الشيء عادي. شوفوا هذه اللقطة هذه الظريفة ديال هذا الشرطي هذا. جينا من سوسطارة الي ليروج في سانسيرو عندنا فيراج، والكحلة والحمراء الي ليروج وإلا ربحنا اليوم هتفرج. فرحة مستحقة لجمهور اتحاد العاصمة. والآن نسمعوا التصريحات ديالهم كيفاش كان الاستقبال ديالهم في المغرب. وكما قاموا بنا استقبلونا بالورود، حنا ان شاء الله تكون اجواء اخويه ومباراة في المستوى، ونتمناو حنا ماشي النتيجة هي اللي تفصل، حنا نتمناو هذه الملاقات مع خاوتنا المغاربة هي هذه اجمل هديه اللي تعرفنا بها، وان شاء الله يكون مباراة في المستوى، ونحيوا الشعب المغربي على حفاوه الاستقبال، بارك الله فيكم، وان شاء الله كما نقولوا الجزائر والمغرب دائما خاوه. لاباس بها ورحبوا بنا وكثر خيرهم ويرحم والديهم، وان شاء الله تكون مقابله مليحة que le meilleur gagne. يا خويا رحبوا بنا مليح، وين نروحوا يرحبوا بنا وكذا، ما هما خاوتنا وحنا خاوتهم، وان شاء الله تكون مقابله شابه، واللي يربح واللي يلعب مليح يربح ان شاء الله وخلاص. الف مبروك الاتحاد العاصمة. هادشي هذا خوت اللي نتمنى من الله يتبارطاجا بزاف، هاد بحال هاد الناس هادو، لحقاش المواقع ديال الفتنة كثرات بزاف. هما قادر يجيبوا الاشياء الجميلة يعني ويديروا عليها يعني ردة فعل ولا شي حاجة، ولكن اغلبية الناس ولاو كيتطرقوا للمواضيع السلبية من اجل الانتباه، ومن اجل هذا وكيبقاو يخلعوا في الناس وهذا وعناوين مفزعه ولا اله الا الله محمد رسول الله. الان غنجيب لكم يعني بعض اللاعبين ديال اتحاد العاصمة حتى هما يقولوا لنا الراي بطبيعة الحال على استقبال في المغرب. ونشكر الناس المغرب من الدخلة حتى الخرجه وين قاموا بنا وبارك الله فيهم، من l'hôtel اللي كنا قايمين فيه نشكروهم وشكر الجزير، وان شاء الله ربي يدوم هذه المحبة وخاوه. نحن خاوه، شعب مغربي شعب جزائري خاوه خاوه، وان شاء الله تكون هذه كما نقولوا بادره خير للقدام، وحنا كما نقولوا انا عرب رانا مسلمين لازم نمدوا صوره مليحة في الرياضة، والحمد لله التاهل كان لنا والروح الرياضية هي اللي غلبت وبارك الله فيهم نشكرهم. صحيح خويا كما قال يعني في الاخير كنبقاو مسلمين، والاخلاق والرياضة يعني الاخلاق هي اللي غلبت، ونتمناو من الله يكون هذا الشيء هذا دائما مع الخاوه ديالنا، ويكون واحد الاتحاد وواحد القوة كما كنقول لكم، كما متبعين الناس من النهار الاول في هذه القناة، الى فقط الى السلم والسلام مع الاشقاء الجزائريين اللي ضرب معاهم 14 سنة ديال العشرة ومغربي، وكنعرفهم بان ناس شرفاء، ناس يعني داك الشيء كيبقى فقط في المواقع التواصل الاجتماعي كدفاع، هذوك اللي كيقول لك كيوهمونا باللي كيدافعوا على الدولة وكيدافعوا كيبقاو يسبوا في الاعراض ديال هذا. ربي يهديكم، راكم نتوما كتدافعوا ما والو، نتوما همكم هو الادسنس والربح الاموال من ادسنس في الحسابات ديال. اتقوا الله وخليو الشعوب لبعضها، خليو واحد المحبة. شوف شنو نجيب لكم واحد اخر ونشوفوا يعني شنو غادي يقول لنا. نتسمى انا غلط وهاد الناس كاملين غلطين، نجيبوا واحد اخر حتى هو ونسمعوه الراي ديالو. اولا الحمد لله يا ربي، نشكر الجمهور المغربي على حسن الاستقبال، نظن مقابله كانت في المستوى، خاصة انه ديربي مغاربي. الحمد لله حنا جينا لهنا للمغرب، مشينا باش نتاهلوا، كان عندنا هدف واحد هو نتاهلوا. الحمد لله عرفنا نسيروا اللقاء بالرغم كان الضغط على الانصار، لكن الحمد لله عرفنا نسيروا اللقاء، عرفنا الوقت اللي نسجلوا فيه الهدفين، وين كانت ردة الفعل تاع الخصم اللي حنا كنا نسجلوا. الحمد لله يا ربي، نظن تاهل مستحق، ونشكروا خاوتنا ونتمنى لهم ان شاء الله التوفيق في البطولة ان شاء الله. اكيد يعني كما نقولوا حنا قبل الرياضة قبل كره القدم. تشوف العلاقة هكذا، تشوف الشعب كيفاش استقبلنا، نظن حاجة مليحة، وهذه اهم من المقابلة واهم من التاهل. نتمنى ان شاء الله نكونوا خاوه خاوه، ان شاء الله ربي يجيب. الوداد خسرنا وكانت نفس الاجواء وين نديرو pression على l'adversaire، mais toujours positif، jamais شفنا عندهم حاجه. شكرا لكم خوتنا، حنا jamais شفنا منكم حاجة، والدليل على كلامي بانني اعيش في وسط الجزائر. الى هنا تنتهي حلقة هذا اليوم، وشكرا لكم على حسن المتابعه. تعليقات ايجابية تشجعونا باش نديروا بحال هاد الفيديوهات هادو، نقاربوا الشعب الجزائري مع الشعب المغربي. والى اللقاء في فيديو اخر، انتظر تعليقاتكم يا جزائريين ويا مغاربة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وديما خاوه خاوه.